باش نفهموا الطبيعة والتاريخ والسيكولوجية ديالنا خاصنا نفهموا شنو كان تيدور في الريوس ديال جدودنا الصيادة وقاطفي الثمار. في تقريبا التاريخ كامل ديال النوع ديالنا كنا عايشين بحال المخالة. يلا في 200 عام الأخيرة باش بدا العدد تيزيد ديال الناس اللي ولاو تيعيشوا بخدمة ديال البيرو ولا خدمة ديال عندهم شي مهنة ولا تجارة ولا شي حاجة بحال هكا. 10,000 عام اللي قبل هاد 200 عام كانوا أغلب الهومو سابيان فلاحة وسراحة. هاد 10,000 عام اللي كنا فيها فلاحة وسراحة وهاد 200 عام الأخرى راهم والو بالمقارنة مع عشرات الآلاف ديال السنين اللي عاشوا فيهم جدودنا كصيادة وقاطفي ثمار. هاد قاطفي ثمار طلعت لي شوية في راسي، غنبقى نقول المخالة. يعني هاد 10,000 عام اللي عاشوا فيها جدودنا صيادة ومخالة تيمخلوا. العلماء ديال السيكولوجية التطورية تيقولوا لنا أن بزاف ديال الخصائص الاجتماعية والسيكولوجية ديالنا اليوم تطورات في ذاك الوقت، هذاك الوقت الطويل اللي كان قبل من الثورة الزراعية. الدماغ ديالنا متأقلم مع حياة ديال الصيد وقطف الثمار ديال التميخيل. التغذية ديالنا، المشاكل ديالنا، السكس ديالنا، كلهم النتيجة ديال التفاعل ديال هاد دماغ الصيادة والمخالة مع المحيط اللي تبدل تماما على شحال هادي. المدن الكبيرة، الطيارات، التليفونات، الكمبيوترات، هاد المحيط اللي تيعطينا موارد أكثر وتيعطينا عمر أطول من أي جينيراسيون قبل منا، ولكن في نفس الوقت تيحسسنا بالعزلة وبالاكتئاب. باش نفهموا علاش هاد الشيء وقع لنا، الناس ديال علم النفس التطوري تيقولوا لنا خاصنا نقلبوا في العالم القديم ديال الصيادة والمخالة، اللي هو العالم اللي صنعنا وصنع البيئة اللي مازال عايشين فيها. علاش الناس اليوم تيعطيو قتل الماكلة اللي فيها لي كالوري بزاف واخا هي ماشي صحية؟ علاش عندنا كارثة ديال السمنة في المجتمعات الغنية واللي تتنتشر بشوية بشوية في الدول النامية؟ علاش عزيز علينا ناكلوا الحلوى، ناكلوا الماكلة الميدمة اللي فيها لي كالوري بزاف؟ علاش؟ ما نقدروش نعرفوا علاش إلا ما رجعناش للعادات الغذائية ديال جدودنا القدام. في المناطق اللي عاشوا فيها جدودنا كانت قليلة الماكلة اللي فيها لي كالوري بزاف، والماكلة عموما كانت قليلة. جدودنا كان عندهم نورمالمون غير نوع واحد ديال الفواكه. إلا شي واحد فيهم كان غادي شي نهار ولقى شي مثلا شي شجرة ديال الكرموس، فأحسن حاجة يقدر يديرها هي ياكل أكبر قدر ممكن قبل ما تجي شي جماعة القرودة ويخويو الشجرة من الكرموس. هاد الغريزة ديال التهام الماكلة اللي فيها لي كالوري بزاف تبرمجات في الجينات ديالنا. فاليوم تنعيشوا في عمارات عالية وعندنا ثلاجات معمرين بالماكلة، ولكن الADN ديالنا مازال تتفكر بنفس الطريقة ديال الوقت جدودنا. داكشي علاش إلا لقيتي لاكلاص في الثلاجة، لقيتي شي قرعة ديال كوكا، تتزرب عليهم. الفكرة ديال هاد بين قوسين الجين ديال التخمة فكرة منتشرة ومقبولة، ولكن كاين فرضيات أخرى اللي فيها خلاف. مثلا واحد الفرضية تقول أن المجموعات ديال الإنسان القديم ما كانتش فيهم علاقات زوجية، ما كانش فيهم دي كوبل مونوغام، يعني واحد العائلة اللي متكونة من راجل واحد ومرأة واحدة. كان كل شيء مفتوح مترع، لا علاقات زوجية، لا ملكية خاصة، لا حتى العلاقات أبوية ما كايناش. فالمرأة في هاد المجموعات كانت عندها علاقات جنسية متعددة مع رجال وعيالات في نفس الوقت، وكاع الأفراد ديال المجموعة تيعاونوا هاد المرأة في التربية ديال ولادها. بما أن الرجال ما كانش عندهم الإمكانية باش يعرفوا واش هما
الاباء ديال هاد الدراري هادو. اذا كل شيء كان تيعاون بواحد الطريقه متكافئه. هاد الهضره هادي راه ماشي من الخيال، هاد القضيه كاينه بصح. مثلا عند اقرب الاقارب ديالنا الشمبانزي والبونوبو، بل كاين هاد القضيه حتى عند بعض المجتمعات الانسانيه اليوم، مثلا عند بعض القبائل الهنديه. هاد المجتمعات هادي تيامنوا بفكره الابوه الجماعيه. هاد الايمان هذا تيقول ان الطفل ما تيتولدش من المني ديال راجل واحد، ولكن من خليط ديال المني ديال عدد من الرجال. عند هاد المجتمعات المراه اللي الا بغات تكون ذكيه هي اللي تدير الجنس مع بزاف د الرجال، خاصه من تتكون حامله، باش الطفل ديالها يستافد من دوك لي كاليتي، يستافد من الكاليتي ديال كل راجل نعسات معاه. يعني الطفل غادي يستافد من داك الصياد الماهر، غادي يستافد من داك المحارب الشجاع، يعني كل واحد يعطيه شي حاجه. داك الشاعر، داك الرومانسي اللي تيأيدوا هاد الفرضيه ديال ان الانسان القديم كان تيعيش بهاد الطريقه، هاد الطريقه الجماعيه. تيقولوا ان في المجتمع ديالنا اليوم الخيانات اللي كاينه في الزواج والنسبه الكبيره ديال الطلاق اللي تنشوفوا، بلا ما نهضروا على المشاكل الزوجيه اللي تعانيوا منها الكبار والصغار، تيقولوا ان سبب هذا الشيء كامل هو اننا بززنا على الانسان انه يعيش في علاقه فيها امراه وحده وراجل واحد. وتيقولوا بان هذه القضيه هذه ضد السوفت وير البيولوجيه ديالنا. طبعا بزاف ديال العلماء تيرفضوا هذه الفرضيه هذه، وتيقولوا ان الاسر ديال راجل واحد ومراه وحده وعلاقه جنسيه غير بيناتهم بجوج كما هو معروف اليوم هو الاصل في السلوك الانساني. بالنسبه للمجتمعات القديمه ديال الصياده والمخاله، فهاد المجتمعات هادو كانوا تيتشاركوا في كل شيء. واش ما تيعنيش هذا ان الاصل هو خلوطه؟ هاد العلماء هادو تيقول لك لا، تيقول لك واخا كانوا متشاركين، كان كل كوبل ووليداته تينشوا على كبالتهم. يعني كل كوبل واخا هو داخل يعني مشترك في كل شيء، ولكن تيحافظ على ديك الاسره الصغيره ديالو. اللي تيأكد هذا الشيء بالنسبه لهاد العلماء هو ان الاغلبيه الساحقه ديال المجتمعات اليوم هكا عايشين، يعني مراه وحده راجل واحد تيكونوا اسره وتيغيروا على بعضياتهم وعلى وليداتهم. يعني انت في المستوى السياسي تتلقى في بعض الدول ان السلطه تتورث من اب لولده. باش نحلوا هذا الخلاف اللي كاين بين الباحثين، خاصنا نفهموا الجانب الجنسي والاجتماعي والسياسي ديالنا. خاصنا نفهموا كيفاش جدودنا كانوا عايشين. خاصنا نفهموا كيفاش كان الهومو سابيان عايش في الفترة ما بين الثورة الإدراكية اللي وقعت هذه 70,000 سنة تقريبا، والبداية ديال الثورة الزراعية هذه 12,000 سنة تقريبا، يعني ما بين 70,000 سنة و 12,000 سنة. للأسف ما عندناش معلومات يقينية على الحياة ديال جدودنا. يعني حتى هذا الخلاف على الحياة الزوجية اللي هضرنا عليه راه ما واقفش على أدلة دامغ. ما عندناش شي حاجة مكتوبة، ما عندناش شي سجل مكتوب من الفترة بين الثورة الإدراكية والثورة الزراعية، ما كاين والو. يعني السجل الأحفوري فيه غير العظام والأدوات الحجرية. أي حاجة خلاوها الناس في هذه الفترة هذه إلا ما كانتش من الحجر بحال الخشاب والجلد ولا القصب، أغلبها ضاع. واحد النقطة على الهامش، ديك الفكرة اللي عندنا على الناس أنهم قبل من الثورة الزراعية كانوا عايشين في عصر حجري، هذه فكرة غلطة. المفروض ذاك العصر هذاك نسميوه العصر الخشبي، لأن أغلب الأدوات اللي كانوا تستعملوا الصيادة المخالة كانت مصوبة من الخشب ماشي من الحجر. باش نديروا واحد الريكونستركسيون، واحد إعادة التركيب ديال الحياة اللي عاشوها جدودنا عن طريق داك الشيء اللي خلاو موراهم، مسألة ماشي سهلة، بالعكس صعيبة. كاين واحد الفرق كبير بين حياة هاد الناس القدام وحياة الأحفاد ديالهم، سواء الأحفاد اللي عاشوا الثورة الزراعية
ولا الأحفاد اللي عاشوا في الثورة الصناعية. هاد جدودنا القدام ما كانش عندهم قطع أثرية كثيرة. إلا جينا نشوفوا حياتنا بالمقارنة معهم، كل واحد فينا تيجمع في حياته ملايين الأشياء، يعني من الطوموبيلات والديور حتى الدفاتر والكراطن وداك الشيء الصغير. ما كاين تقريبا حتى شي نشاط تنديروه ولا شي قناعات ولا شي مشاعر اللي ما عندهاش شي مقابل مادي تنستعملوه. مثلا في المجال ديال التغذية تنستعملوا واحد الكم هائل ديال الادوات. عندنا الماعن، عندنا الوزينات ديال الماكله، عندنا وسائل النقل اللي تنقلوا الماكله. في اللعب ديالنا تنستعملوا العجب ديال الحوايج، يعني من الكارطه الملاعب الرياضيه تتهز عشرات الالاف ديال الناس. اي حاجه في حياتنا عندها واحد المقابل مادي تنعبروا به على داكشي اللي تنحسوا به، ولا داكشي اللي تنامنوا به، ولا داكشي اللي في العلاقات العاطفيه والجنسيه ديالنا تنستعملوا المجوهرات، تنستعملوا الناموسيات، تنستعملوا الحوايج سيكسي، تنستعملوا العوازل الطبيه، حفلات ديال الزواج، القاعات، الفنادق. في الديانات عندنا دور العباده، كنائس، جوامع، معابد، كتب مقدسه، الشمع، الصلبان. هاد اللعيبات اللي معمرين حياتنا فوقاش تيبانوا لينا. تنبغيو مثلا نرحلوا، هنا تيبان لك شحال جامع ديال الحاجات. الناس القدام قبل من الثوره الزراعيه، هاد الصياده المخاله كانوا ديما تيتنقلوا، ديما راحلين، مره في الشهر، مره في السيمانه، بعض المرات كاع كل نهار. شنو تيهزوا معاهم؟ كاع داكشي اللي عندهم تيهزوه فوق ظهرهم وتيمشي. ما كان عندهم لا خدمات ديال الرحيل، لا كاميوات، لا كرارس، لا حيوانات يهزوا فوقها الحمل. داكشي علاش اي حاجه كانوا تيملكوها كانت حاجه ضروريه. هذا تعني ان الحياه العاطفيه، الحياه الدينيه، كل شيء كانت خاويه من اشياء ماديه تتعبر عليها. الى قارنا داكشي اللي هما خلاو بداكشي اللي خلينا حنا، يقدر يجي مثلا عالم آثار من بعد 100,000 سنة من اليوم بكل سهولة يقدر يكون واحد الصورة واضحة على حياتنا. باش تكون صورة على الطقوس والعقائد ديال جدودنا الصيادة المخالة، هذه بحال واحد المهمة امبوسيبل، بحال واحد المهمة مستحيلة. لكن من بين الحلول لهذه المشكلة هذه هو أننا نقدروا ندرسوا المجتمعات الحديثة ديال اليوم ونستنتجوا منها كيفاش كانت الحياة ديال جدودنا. طبعا خصنا نحضيو مسألة الاستنتاجات ماشي سهلة، ما تقدرش تنقز من واحد المجتمع حديث وتستنتج كيفاش كانت الحياة ديال مجتمع قديم، يعني خص شوية ديال الحضر. زيد على هذا أن المجتمعات القديمة كانت متنوعة بزاف، وهذا التنوع كان عنده أسباب، من بينها المناخ أو نوع المجتمعات اللي محيطة بك، وكان كذلك تنوع اللي فقط نتيجة ديال الثورة الإدراكية. هذه الثورة الإدراكية اللي كما شفنا قبل جعلت من الإنسان أنه يخلق واحد الواقع متخيل. الأوروبيين من وصلوا لأستراليا لقاو ما بين 300,000 و 700,000 ديال الصيادة المخالة من السكان الأصليين ديال أستراليا. هاد الصيادة المخالة كانوا مجموعين في تقريبا 200 حتى 600 قبيلة. هاد القبائل هادو كل قبيلة فيهم كان عندها لغة خاصة بها، عندها دين خاص بها، عندها عادات وطقوس وأعراف خاصة بها. كاين قبائل اللي تتهتم فقط بشجرة العائلة ديال الأب، كاين قبائل اللي تتهتم بشجرة العائلة ديال الأم، كاين اللي تتهتم بالانتماء ديال الأرض، كاين اللي تتهتم بالانتماء ديال الدين. فنقدروا نستنتجوا من هاد السكان الأصليين ديال أستراليا، نقدروا نستنتجوا أن جدودنا القدام صيادة المخالة كانوا تاهما بحال هكا. يعني دوك 5 المليون ولا يعني ما بين 5 المليون حتى 8 المليون اللي كانوا عايشين قبل من الثورة الزراعية، أكيد أنهم كانوا موزعين في آلاف ديال القبائل، عندهم آلاف ديال اللغات، عندهم آلاف ديال الثقافات. الثورة الإدراكية أعطاتهم الإمكانية وخا يكونوا عايشين في نفس البيئة أنهم يخلقوا واحد الواقع متخيل
مختلف على القبائل الأخرى اللي دايرة بهم. وهذا الواقع المتخيل ترتب عليه معايير وقيم مختلفة. إلا رجعنا دابا 30,000 سنة في الزمن، محتمل جدا أننا نلقاو في منطقة صغيرة، نلقاو فيها مثلا 2 ديال القبائل عايشين في منطقة صغيرة، قبيلة عنيفة وقبيلة مسالمة، وحدة تتعبد للأرواح اللي تتحرس القبيلة بالرقص والغناء، والأخرى تتصوب أصنام خشبية، وحدة تقبل علاقات مثلية والأخرى تترفضها. فكما تتشوفوا ما نقدروش نعمموا في الاستنتاجات ديالنا. الإمكانيات ديال أنماط حياة مختلفة كثيرة بزاف. يعني ديك الهضرة اللي تنسمعوا على الطريقة الطبيعية ديال الحياة، هذه هضرة خاوية، لأن الثورة الإدراكية حلات الباب على مصراعيه لطرق حياة مختلفة. طريقة الحياة هي نتيجة ديال اختيارات اختارهم الهومو سابيان.